يا درا انت شاك دير في داك ال PC، تتبع ولا غير؟ ودي ها والله لا راني نقرا، راني نتبع مع الشيخ مراد كي. وهذا الشيخ زعما يفهم مليح ولا غير؟ واه واه. من بعد في ال résultat نهضروا في ال résultat. لا ça y est، قلت لها الشيخ مراد، حسبتها بصح الشيخ. هيا اي ça y est، imagine كيما هكا ربح الباك 18 ولا نطرطق الدنيا، اي fumigène اي سوسو a eu son bac. او وصحابي يجيبوا لي موطويات، بام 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 بام، نحرق الطريق يعني نبلعها، كاع يسمعوا بيا كاع. imagine هكا يجي الرئيس يكرمني انا هكا طالع، فدا نقول لهم انا فرحت الوالده. او fort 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 علامه. لا اله الا الله، اني في شهر وانا نحفظ فيك، انا حفظت ما زلت. هي ما هي الراسماليه؟ حسبتها سهلة كي تقولي هكا، حفظي تشومي راكي حافظه حفظي. راك تكذب فيا دروك. الرأسمالية هي نظام اقتصادي مبني على الملكية الخاصة لوسائل الإنتاج، توزيع، التبادل، والذي يقوم فيه أصحاب المال بإدارة مشروعاتهم بغية جني الأرباح وتعمل على تحرير الأسواق. دروك وليت أنا نحفظ. طيب دوك نحفظ دوك نحفظ.